أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو سبحان الله. وكفى بالله شهيدا. اللهم زد فزد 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 محمد رسول والذين تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله.
يعجب لا حول ولا قوة إلا بالله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة بسم الله الرحمن الرحيم بسم فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان ما شاء الله. جزاك الله. حياك.